غنشوفو جانيت واحد الكذاب هو كيجمع الزبل في استراليا. العجينة طلعتوا دغيا. الله الله جانيتو، الله الله جانيتو، الله يحفظك الله يحفظك. والله الا يلاه جبتك اليوم، والله الا يلاه جبتك. والله يا خويا غير السجنة جانيتو اخويا، راك عارف راك عارف اخويا، راك دوز. تحياتي للاسطوره ديال الشمال جانيتو اللي ما كاينش قبل ولا بعد شي اسطورة. عرفنا اسطورة الناس اللي كتعرف جانيتو. ونقول لكم واحد شي، انا راه والله ما نكذب عليكم، هاد السيد مني كان في بني مكادة وكان في طنجه، شو كان بعيد زعما هاد الهضرة بصح. مني كان هذا في طنجه، الناس ديال طنجه كانوا كينعسوا مع 9 ديال العشية، وكانوا واحد 5، لا مرة كنتي كتخلي شوية، واحد 4 كانوا قباح تم كيتعداو على الناس من الجمعة للجمعة. كان كيمشي يطلع لهم حتى لدارهم يخلي دارهم من الجمعة للجمعة. هاد جانيطو هذا. الله الياس مزيان مع راسك، جيبي خير. الله tranquille، الله الا مدخم كي داير تا خويا جانيطو. تحياتي اخي، والله العظيم انا شوف، انا شوف انا والله ماشي من ديك النوع اللي كتعرف ملي كنطلع شي معاك، فهمتيني، عندي عزيز الوجه. تا خويا جانيطو، تا خيرك سابق اخويا، وراك راك من الاساطير ديال المغرب. عرفت من زمان، ماشي دابا اليوم. الله يحفظك من زمان. انا على حق واحد الكلمة نقولها قبيلة ديك اللي دويت عليها، شي دوك اليوتيوبر الكولومبي اللي سب المغرب وقال لهم فيكم شي ريح، فيكم ريحه خايبة. انا راه نقدر انا نصيفط لي جانيطو، هاد الناس ما عارفيناش. اي بلاصة، اي بلاصة. شكون؟ اسمح لي واحد الدقيقة. تفضل. جانيطو حبيبي، شي انجاز صغير من انجازاتك اللي كبار بالنسبة لاسكوبار. بغيت نعاود لك. جيتكم غير طلع الياس صاحبي قديم، انا ما كنعمرش راسي بهادشي. الياس صاحبي قديم قبل ما تبانوا نتوما كاملين بينكم. يا حبيبي الكوارة ديك الورقة اللي قال لك. صافي. جانيطو خويا. حبيبي. جانيطو والله الا شرف ليا جانيطو. مرحبا بك، تاتينا شرف لينا اخي المعرفة ديالك يا والله صراحة. ما كنعرفك انا، هضرنا déjà، ولكن ما انت كتعرف انا ما كنفتحش ال live، فهمتي، انا عارف شنو كاين، كل واحد الطريقة ديالو. انا مع جرائم والوظائف راك عارف شنو كاينه. ما عرفتش درت واقيلا اخويا، ما عرفتش درت. صافي مزيان. عارف انا اخويا، باش غير باش يعرفوا الناس جانيطو، باش يعرفوا جانيطو هو من الناس اللي كيعيشوا في الجالية استراليا، من الاساطير ديال الناس ديال الكينغ ديال بصح، لا في امريكا لا في المكسيك لا في استراليا، وعنده صحابو كبار مافيات ماطر من حد لحد، كيمشيو بهم للغابات ديال استراليا كيصيدوا الكنغر، يصيدوا الكنغر ويقتلوه يشويوه. جانيطو راه شنو كيقولوا ليها؟ متسلسل. شي مافيا دابا كتبغي تعيط ليه تقول ليه بغينا هذاك ولا بغينا هذاك ولا هذيك، كيجيبوا لهم. هذه هي الخدمة ديال جانيطو و égalisé. ولكن فاش كيجي للمغرب الاداء، هادشي باش كيعجبني، شي راه باش كيقتلني. مني كيجي للمغرب تقول هذا والله ما يقد حتى على الشاب العربي، هادشي باش كيعجبني الاحترام. وقول لي واحد بلال عقاد اش اخبارو؟ بلال راه دابا عنده واحد الشركة ديال الطوبات جديدة، عاد دار الشركة الطوبات باش يبقى يصيفط الطوبات للهند، شركة جديدة. يا غادي خدام مسكين. لا ما نتذكروش، عنده واحد 3 سنين الحبس، ما نتذكروش عليها. لا ما نبغيوهاش ليه، ما نبغيوهاش ليه، ما نبغيوهاش ليه، ما نبغيوهاش ليه، ما نبغيوهاش ليه. راه بان ليا ولا راه تزوج واقيلا، راه باقي ولا عايش في العروبية تما بني مكاده. لا صافي تزوج وراه غنمشي لجماعة السنة يكتب العقد هاد اليومين هادي. لا الله راس لها. عقلتي فاش عرض عليك؟ شوالك السردين والصباح فطرك بالخبز والزيتون كحل حرفي. مخلص على قرعه الفودكا بيلفيدر 600 درهم، وفي الاخر يعشيني بالحرشه من الفريكو والزيتون كحل والترميله. الله يا اخي، والدجاج عنده هذا الدجاج، والثلاجه عنده طافية ما فيهاش خير. لا الثلاجة كيلعبوا فيها البارديدو ديال مدريد خاوية، كتعرف كتصفر. ترى شو انا شفت البيت اللي داير فيه ال PC، ترى فيه داك البني ديال باقي واحد 3 سنين وتكمل الدار، داك الياجور ديال باقي ما كملش الخلاص المعلميه، راه كيدخل لي من تما الشتا راه مكارفس. ويقول لي دوك صحابك اللي عندهم المواطر، دوك العصابات ديال ال gangs، ما يجمعوش لي بحال هكا ويكريو لي شي دار تما ولا شي حاجة مسكين. طنجه. خصو ينضم معنا مقتله متسلسلين. اولا حنايا بعدا قبل ما تدخل معنا خصك الشهادة ديال مدوز 10 سنين د الحبس ودايش. بقى ليا والو. المنظمة ديالنا. بقى ليا والو. فهمتيني، خصك تكون الا ما كنتش مع قبلوكش. حنا الشواهد ديالنا شواهد عليا، فهمتيني. دابا عندنا حنا عندنا الاثمن، مثلا عزي كنقتلو بثمن شي. لا غير باش الدراري، غير باش الدراري باش انا عارف قال لك تيقتلوا الشينوي بثمن. الشاب العربي شحال يطلبوا لك فيه تقريبا le maximum؟ العربي ما غاديش يتسع في الصندوق ديالنا ستيتو هذاك ما غادي. لا شحال من اورو الله يحفظك، حنا باغيين نعرف. الشاب العربي دابا من ناحية هو كيعرفك قدروا يطلبوا لنا شي 5 المليون و300، حيت هو معروف معاك، عرفت تعرف معاك شوية قدروا غير الدراري باش يعرفوا هاد الهضرة ديال القتيل وهاد الهضرة اللي تيقول جانيتو باش تعرفوها ماشي كذوب. راه اقسم بالله العلي العظيم هاد السيدة كان طيح بطانه في طنجه، بطانه ديال حولي في العيد الكبير، كان طيحها من السطح. سير من الكذوبه جانيتو، سير من الكذوبه جانيتو، تاك تعرق ويسكي وتطلق علينا جانيتو، سير تهلا ليا.